ليش؟ امشي marche arrière. في بالي كان الناس تمشي marche arrière avant normal. 2 كيلو 3 كيلو. عادي normal ايه ها. راسك هذا قام مروح. طلع له ال vitesse. هذا مروح معنا طول الدار، روح هشام معاه طول. هذا قعد له غير طول للدار، ايه قعد له marche arrière الحداده للدار اللي توصلني. والله قال الحداده بعد على ال vélo. ها تبع ها هاي. راحوا له فيتيسات تبعك شوي بعد عنه، خليه escorté escorté. دير cataphote هشام، دير cataphote بعد. اطلقها راح. هذا عنده غير marche arrière مسكين، هذا راح يلعب troisième ويمشي مصر. اللي عنده ال marche arrière برك يروح. ها يمشي 20. خلي كان يطول، خلي كان يطول، كان يطول الفيديو خليه. هذه هذا شوف عقلك يا شوف عقلك، خليه تشوفوا كيف ي balancer كيف يدير كيف. شوف عقلك. شوف خلي راح بالي مزال رايح. ايش بيك؟